سمك ولا اختار؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. السلام عليكم. اليوم رحلتنا للوادي اللي بين مكة والمدينة، وهو أحد الأودية اللي نزل فيها الرسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وغير اسمه. خلوكم معنا تشوفون المشاهد من هالوادي وسبب غير اسمه لما فيه من ما سوف ترونه قريبا. وبعدها بنطلع على طول العمر. ما شاء الله. تمر يا رجال. كيف؟ شوف الحجر اللي في الارض هذا نفس الوصف. شلون كانوا اول يمشون؟ سبحان الله. لا اكبر من كذا. لهم دروب أكيد. في الطريق وجدنا ما يستحق التوقف. ما شاء الله شو يمكن في الواحد محظمة. والله سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. من الأمور الخداعة هنا. خلوا عنكم ما شاء الله السمك، تحس انه ثيل وكله مويه. هي جنة طابت وطاب نعيمها. هي جنة طابت وطاب نعيمها. فنعيمها باق وليس بفاني. فيها الذي والله لا عين رآت كلا ولا سمعت به الأذنان. أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوفة بالنخل والرمان. غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد وقصورها من خالص العقيان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإيمان. أكرم بجنات النعيم وأهلها. إخوان صدق أيما إخوان. جيران رب العالمين وحزبه. أكرم بهم في صفوة الجيران. وإذا بنور ساطع قد أشرقت منه الجنان قصيها